السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا لكم فيديو جديد وبحلقة جديدة. لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة حتى نستمر. طبعا ذني الطيور، وعندنا ذني الخضر بيضا، عندنا هاي قاعدة على بيضتين، والزاجل قاعد على 4 بيضات. زاجل موجود هنا بعد لك باي كرتونة. والخضر بعدهم صغار، اكو عندي زوج خضر بعدهم صغار. وشمعيات الزاوجن هم يعني راح يصير عندهن بيض، يعني وقتها ما ادري بيضا نطلعهم. بعد هم جبنا واحد شمعي وجبنا هذا شلون يكون؟ لا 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 لا. بابا هذول الشمعيات أصلية، هاي هي وفحلها أصلية. شباب يعني الماي كل يوم بدلوه، الماي كل يوم بدلوه. هسه أنا كل يوم الظهر الساعة 12 ضبط أقوم أغير الماي مالتهم. الطيش هذا يعني اللي يظل الماي أسبوع يعني راح يصير بيهن وجع وأمراض. قوم لازم كل يوم تبدلي، كل يوم. وشباب يعني انتم اذا عندكم من هاي واصغر شنو تسوي؟ تقوم تاخذ هاي مثل هاي وتحط بيها ثوم. الثوم يعني بالسكينة شو تسوي؟ ترزه يعني ايش كذي، يعني هاي مال السنثوم جيبوا هيك تنقبوه هيك 3 نقبات وتخليه، حط 3 4 5 حتى ابد ما يتوجعون. والخطة اللي قلتكم عليها هاي بعد احسن، هاي الخلطة اللي قلت لكم عليها في الفيديو السابق. شباب ترى بد اكتبوا لنا بالتعليقات شو تجيب بعد من طيور، قولوا لنا. يعني مرة هذول أصدقائي قالوا لي جيب زواجل، جيب الزواجل أصليات، جيب شمعيات، جيب الشمعيات. مرة هم قالوا لي جيب شمعيات، تشكيلات هيجي، جيب خضر، جبنة. اكتبوا لنا بعد بالتعليقات شو نجيب من طيور. وشباب يعني بس يعني قناتي ما بيها مشتركين، بيها بس 7 مشتركين، بس لا تنسون الاشتراك في القناة. اشتركوا بالقناة، اسم قناتي عبد الصمد العراقي. يعني 7 مشتركين يعني شو اسوي بيهم؟ يعني مشاهدات كثيرة وماكو متابعين. حطوا لنا لايك واكتبوا لنا بالتعليق شو نجيب من طيور، واشتركوا بالقناة. هذا عن قريب راح نشيله، ما نخليه، لأن راح ينتهي آب شهر 8، ما ظل شي راح ينتهي، هم راح يرجع البنك. انت ما شو اسوي؟ دش لهذا واحطون احسن حتى لعب. وبعد راح نجيب حجل الزواجل مع سباق، نقوم يعني ندربهن كل يوم، يعني كل يوم يجي. نوديهم مكان قريب، بعدين بعيد، بعدين بعيد بعيد، بعدين نسابقهم. يعني ندربهم، لازم نحن ندربهم. شباب هسه انتم اذا تريدون تشترون طيور، اول شي لا تاخذها، يعني خذها من واحد عنده الجناي، خذها من واحد كل يوم يطلعهم على الشمس، لان الطيور اذا ما شافت الشمس تعرف شي يصير بيها؟ يصير بيها ديدان، ويصير بيها ماشي، لازم يشوف الشمس. الزاجل ما ظل شيء ويفقس. طبعا الزاجل يعني اللي واحد رباهم عنده وباع لك اياهن، تخليه عندك سنة، سنتين، 3، 4، 5، لو ايش قد ما يظل عندك الزاجل لا تطيه جناح، لين يرجع على مكانه قبل يرجع. يعني ذن الطيور اللي ما يرجعن على صاحبهم هذولاك يسموهم طيور زينة، لو حتى طيرة يسموهم طيور زينة يظلون. شباب إذا عندكم مثل آية، والأصغر واللي أكبر، راح يصير بيها من جوا، يعني من جوا داخل آية راح يصير كلها مثل هذا يصير. انت شو تسوي؟ راح تملي خضار وما ادري شنو. انت شو تسوي؟ تروح تجيب خل وتعبيها، تعبيها خل، تمليها خل تفاح، خل اي خل عادي، تجيبها وتخلي بيها، تمليها، تخليهم مدة 24 ساعة، مدة 24 ساعة، وتجي تطش الخل تلاقيها نفت. شباب لهنا راح ينتهي الفيديو. bye bye ومع السلامة.